سلام البنات، جيسبر قاعد تكونوا غايا. جيسبر تكونوا ملاح مع هذا لو كونفينمون. جيتكم اليوم افيك اون نوفيل فيديو. هاد لا فيديو طلبتوها مني بزاف. اشاك فوا تقولوا لي ديري لنا فيديو على التصديرات تاعك، دونك انا ما بغيتش ندير لكم اون فيديو هكا غير باش نحط لكم، بغيت نخدم شويه عليها و ميم طون نعطيكم دي زانفورماسيون. ما راحش تكون اون فيديو اللي نوري لكم فيها غير واش لبستيتو. راح نعطيكم شويه دي زانفورماسيون، باغ اكزومبل مين كريت لي توني تاعي اي تو. دونك راح نبداو بلا روب بلونش. الو راح نبداو بلا روب بلونش كيما كاع البنات. لي روب بلونش حنا نكروهم. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا انا ديت اون روب سيري، ما ديتش اون روب برنسيس. هاد لا فيديو البنات راح تشوفوا بالك تشوفوا فرق في لا كاليتي تاعها. غير سمحوا لي برك، مي كاين دي باساج اللي فيلميتهم لكم قبل العرس، وكاين دي باساج اللي راني فيلمي فيهم دروك. دونك كيما راكم تشوفوا هاد لا روب بلوتو، هاد لا بارتي فيلميتها لكم لا في تاع العرس. كنت عيانه غراف بصح قلت معليش نوري لكم هكا باش تكون عندكم اون ايدي. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا هاد لا روب اللي ديتها فيها كل فوال هكا مرون، وكريت معاها البرنوس تاعها. دونك قامت عليا اون تو في حق البنات اون روب ما فيها حتى ديفو، جديده ما مقطعه ما والو. دونك كريتها على لا بوتيك جورجي اللي جايه في لافونيو طريق البنات اللي يسكنوا في مستغاليم، الطريق تاع تكنو. دونك كما قلت لكم ديت معاها برنوس، ويجي معاها اوسي البوكي ولا بارور ارجونتي. دونك راح نوريها لكم هكا باش تشوفوا. كما راكم تشوفوا هنايا ديت معاها التاج في الارجون ولي بوكل دوري. ما درتش معها سلسله باسكو البنات لا روب هذه جايه معمره، دونك ما بغيتش نزيد معاها ان كولي، ولا درت غير دي بوكل هكا طوال معاها وجات تهبل. دونك فوالا. هنا راح نخلي لكم دي فوتو هكا، لي فوتو كيما هنايا اون فوتو بالبرنوس تاعي انا لابستها، ولا دوزيام فوتو لا فوتو تاع لا بوتيك هكا باش تكون عندكم اون ايدي كيفاش تجي هاد لا روب ملبوسه. راح نخلي لكم البنات لي ليان تاع لي باج انستغرام تاع شاك بوتيك اللي كريت من عندهم صوالحي. انسويت راح نفوتو لا دوزيام توني اللي لبستها، هي شدة المسانيه. انا اختاريت لا توني تاعي هذه كريتها من عند لا بوتيك تاع فاتحه بالحمراء، هي معروفه بزاف في مستغالين. كما راكم تشوفوا اختاريتها في لا كولور غريز. ما كانش عندي كما راكم تشوفوا ما كانش عندي ان باساج هكا فيديو باش نوريها لكم، مي قلت نوري لكم هكا دي فوتو باش تكون عندكم اون ايدي. هاد شده كريتها مليون، كانت بروموسيون بها بلي اكسسوار تاعها البنات. راح نخلي لكم اوسي لو لين تاع الانستغرام تاعها هكا باش تشوفوا تكون عندكم اون ايدي. عندها بليزيور موديل اللي تحوسوا عليه تلقاوها عندها. انا هذه اللي عجبتني، دونك جي بريفيري هذه اللي نديرها. لا تروازيام توني هي الشده المستغالميه، بيسكو ما كانش وحده مستغالميه تعرس ولا يكون عرسها وما تلبسش الشده المستغالميه. انا الشده المستغالميه تاعي درتها بالبلوزه منسوش، ما درتش فيها البارطو، ما درت فيها والو، درت غير البلوزه بيسكو درت زوج شدات. لا دوزيام هذه المستغالميه جي بريفيري نخليها غير بالبلوزه منسوش. دونك هذه البلوزه منسوش تاعي خيطتها كما راكم تشوفوا، ما كريتهاش، خيطها عند وحده خياطه،
وجي بريفيري ندير كلشي بالدوغي هكا، باش ما كاين البنات اللي دخلوا كولور موف ولا في الفيغ، ولا انا جو بريفيري يكون الدوغي في الدوغي هكا باش يكون عندي باش ما نكرهش منها. دونك فوالا كما راكم تشوفوا هنايا هذا هو الصدر تاعها جاي معمر. البنات كلشي حر، المنسوج حر والصدر تاعها والطعمار تاعها كلشي حر. بوغ لو بري والله ما نجم نقول لكم شحال قامت عليا، بصح ما تكونش بيسكو لا دام اللي خيط عندها نعرفها، دونك ساعدتني بزاف لو بري. وكما تعرفوا بلي البلوزه منسوج تجي معها المنديل تاعها. المنديل تاعي تاني درته بالدوغي، كلشي فيه دوغي، ميم هذوك الشراتشف تاعو درتهم في الدوغي. دونك فوالا. و لي زاكسيسوار جوري بيان ايمي نشري لاكسيسوار شاشيه سلطاني تو، مي الله غالب جافي با اسي دو موين كيما يقول لك. وزيد سيتي على ديرنيير مينوت وين اختاريت هادو الصوالح. دونك حنا شده المستغالين البنات اللي ماشي مستغالين، هذه هي شاشيه السلطاني هذه تاعنا. حنا كي نحطوها فوق الراس نميلوها شويه، هذه هو هذا هو لو بوين زعما اللي يفرق بينها وبين الشده تاع التلمسان. وهنايا هاد العصابات شريت كريتهم هاد العصابات. السيد عطاني كلشي جديد الله يكثر خيرو، باسكو سيتي لا في كيما قلت لكم تاع العرس. من جبت هاد الشده ما كنتش ندير سيدي نديرها، مي على ديرنيير مينوت قلت امبوسيبل نعرس بلا شده مصغالين. دونك ودرت الرعاعش هادو يسموهم، حنا عندنا اسمهم الرعاعش. اختاريتها انا في الدوغي كما راكم تشوفوا. فيها 4 تاع الرعاعش. هاد الرعاعش البنات هما يمثلوا الاولاد في لا تراديسيون تاعنا، زعما هما الدراري جوغ الاولاد لي زونفون. دونك فوالا. ويجي قلت لكم 4 تاع الرعاعش، ويجي فيها الزاوج اللي هو في العاده تاعنا هو الراجل. دونك ابخي راح تشوفوا معايا البنات كيفاش راح تنحط فوق الراس هكا، كيفاش بلاصاوها لي وداروها لي فوق، داروها لي في العرس. دونك هذا هو الزاوج. ويجوا معاها هادو نسيت راحوا لي اسماواتهم، لا فكرت راح نكتب لكم الاسم تاعهم هكا باش جو با دير دي بيتيز. راحوا لي اسماواتهم. هادو ينحطوا مر الودن. دونك تاني في الدوغي. وهذا تاني نسيت اسمه، مي هذا انا شريتها ما كريتهش، شريتها هكا في الدوغي. وديت تاني خلخال في الدوغي. وحنا العاده تاعنا في الشده المستغالميه نديرو 2 وردات. دونك انا بيسكو المنسوج تاعي دوغي درت ورده حمراء وورده دوغي. وعندنا هذا تاني راح لي اسمه البنات والله غير سمحوا لي، مي نكتب لكم هكا الاسم باش تكون عندكم اون ايدي. هذا تاني كريته مي حر البنات. سيد فريمون لي كريت عليه لي زاكسيسوار تاع المنسوج الله يعطيه الصحه والله يكثر خيره، وما غلاش عليا بصح. هذا الحانوت جاي في القواس سونتر فيل تاع مستغالي. دونك فوالا هكا شوفوا معايا البنات لا فوتو كيفاش تجي الشده المستغالميه. دوكا راح نفوتو البلوزه. لا كاتريام توني اللي لبستها هي البلوزه وهرانيه ولا بلوزه مستغالميه. دو فاصون حنا الغرب كاع نديرو البلايز. انا هاد درت 2 بلايز مي لبست غير وحده. دونك هذه البلوزه تاعي تيشو كان عندي من قبل، باش نقول لكم لو نون تاعه ما نجمش نقول لكم، ما رانيش خياطه، مي هذا تيشو كان عندي ما افون. والبلوزه تاعي كما راكم تشوفوا اختاريتها نوار بالدوغي. دونك فوالا هذه هي هكا. نسيت نصور لكم من بعيد باش تشوفوا. دونك فيها الصدر تاعها تاني بالطعمار حر، وفيها لو كول تاعها جاي كول باتو. هو لو كول مخير دو توت فاصون كاع اللي يجي على كاع توت لي طاي. وانا هذا هو لو كول اللي يخرج عليا اوسي. سي ان كول مودرن اللي ما يدي موداج كامل كما راكم تشوفوا. دونك فوالا
فيها لا سانتور تاعها تاني جي بريفيري نخدم لها اون سانتور اللي تجي معاها. راح نخلي لكم مع التالي اون فوتو هكا باش تشوفوها كي تجي ملبوسه. ensuite راح نفوتو لا توني سويفونت. هذا الكافتون ما كاش بنت تعرس وما ديش ان كافتون. دونك انا لو كافتون تاعي اختاريته في الغوج. القفطان تاعي شريته التيسو تاعو صاري وشريتها من بون جاني من المروك كيما راكم تشوفوا. جاي فيه دو بياس، فيه لتحت وفيه اللي من الفوق. وجاي الكولور تاعو كيما قلت لكم بروج وفيه لارجونتي والدوري. الكافتون تاعي لما مانيش غلطه خلصتو 3,800,000 الا تفكرت لو بخي راني نكتبه لكم دو توت فاصون. دونك فوالا جاي 3 كار كيما راكم تشوفوا هنايا ومحلول شويه في الجناب. جاي محلول البنات، جاي محلول من قدام، جاي تاني محلول مره. دوك نقلبه لكم هكا باش تشوفوه مليح. فوالا هنايا راني قلبته لكم كيما راكم تشوفوا. البنات يجي تاني محلول مره. فريمون يزيد واحد ستيل الكافتون، زايد فيه واحد ستيل هذيك لوفيرتور اللي جايه مره وفيه الحزامه تاعه اللي تحزم مره. راح نخلي لكم اون فوتو تاني كيفاش لبستو كيفاش جاني في العرس. لا توني سويفونت هو الكراكو اجيروا. انا الكراكو تاعي اختاريته كولور نوار بالارجنتي. بلا كاين البنات اللي راح يجيهم بيزار يقول لك ماشي مليح دير لك حال ولا. انا من امنش بهادو الصوالح البنات طونك لا كولور عجبتني. في الاولى كانت عندي ليدي ندير لا كولور نوار بالارجنتي وطبقتها والحمد لله يا ربي خرج لي روعه. ما كاش اللي شافوه وما عجبهمش هذا الكراكو. دونك فوالا كلشي حر فيه الكراكو. قام لي ما راحش نقول لكم لو بري دو بريفيرونس باسكو اللي دارته لي راهي ساعدتني فيه بزاف. مي البنات والله ما تكلفوا روحكم بزاف. لازم تحوسوا مليح وتختاروا الموديل اللي فريمون ما يديموداش. انا اختاريت هذا لو موديل وريته لها وهي دارته وهي خيطته لي عليه. دونك فوالا كيما قلت لكم هنايا خدمتها بالارجنتي دارتها شويه بيرلي هكا باش يبان بلي تاع عروسه. كلشي فيه حر البنات قاطفه كلشي فيه حر. كما راكم تشوفوا هنا لي مونش تاعه انا اختار ولا بغيتهم يجوا مزيرين على الدراع. مي الخياطه نصحتني قالت لي دو بريفيرونس تخدميهم شويه عراض هكا باش ما تقنطيش منه بلوطار. وهنايا السلسله تاعه خدمتها لي كيما هكا جايه شغل انكاستري ما تبانش كامل وفيها هادوك لي بير. دونك فوالا البنات هذا هو كيجي داير من القدام. جاي معمر كاع معمر بزاف من القدام. وهذا هو السروال تاعو تاني بغيته تاني يكون معمر هكا مع الجناب من الفوق حتى لتحت. في
في لي دو كوتي ومن القدام ومن الرول الثاني. راح نقلب لكم لا فيست هكا باش تشوفوا تكون عندكم اون ايدي تاني كيفاش جاي معمر من الرول. دونك فوالا هذا هو البنات كيفاش جاي داير من الرول، جاي كاع معمر في الظهر كاع. انا اللي بغيتو كيما هكا يجي معمر باش يبان بلي كراكو تاع عروسه تاني ما تكرهش منها فريمون. انا لحد الان قاعد هكا عاجبني باسكو بغيت كراكو اللي ما يديموديليش، اللي نقدر نلبسه ا تو مومون وقت ما بغيت نلبسه. ولا توش اللي زدتها في الكراكو هو هاد التيشو هذا اللي نسيت كيسموه، كيقولوا له الخياطات. مي بون هاد التيشو يجي يتسحب شويه من الرول. انا بغيته يتسحب مي الله غالب جاني غير شويه يتسحب. انا بغيت التيشو يجيني كاع طويل مي في الطول جاني جوست مع الارض. مي سي با غراف. دونك انا اختاريت هاد لا كولور تاني في النوار ودارت لي هاد الديتاي هكا في الارجونتي. فريمون البنات تقلعوا هذاك التيشو ينقلع وقت ما تبغوا ديروه وقت ما تبغوا تقلعوه. دونك فوالا في لا فوتو كيفاش يجي داير بالبوس. لا توني اللي موراها لبست بلوزه. هاد البلوزه جايه سروال مدور من تحت، لا كولور تاعها في الفيغ بالجون. سمحوا لي على لا كاليتي البنات تاع لا فيديو هنايا باسكو فيلميته بورطابل واحد اخر وفيلميته قبل العرس. هذه كيما راكم تشوفوا هنايا جاي هذاك التيشو تاع البلايص من الفوق في الفيغ، والسروال هذاك التحتاني السروال المدور جاي في الجون. دونك فوالا والصدر تاعها تاني معمر، والصدر تاعها جاي غير صغير، جاي غير ظريف. جيسبر راكم تشوفوا مليح وكلشي راه باين. فوتو لا توني سويفونت. هاد لا توني كابيل، هاد لا توني كريتها جوغي بيان ايمي نشريها من الله غالب. راكم عارفين لي موان كيقواو عليك بزاف الصوالح ما تطيقش تشري. هنايا كريت هاد لا روب كابيل على لا بوتيك ريهام. راح نخلي لكم الانستغرام تاعها في خانه الوصف تحت. دونك هاد لا توني هي لا توني التاليه اللي لبستها كاع في التصديره تاعي. وفي لافان لبست لا توني تاعي، رجعت لبست لا روب بلونش تاعي هكا بور لا سواري باش نقطعوا لا طاخت اي تو. وبالمناسبه هذه هي لا طاخت لا بياس مونتي اللي درناها، داروها لنا كادو، يكثر خيرهم كثر خيرها اللي دارها لنا. دونك فوالا كاين دي توني البنات اللي ديتهم معايا باش نلبسهم في العرس مي الله غالب ما كاش عندي الوقت باش نلبسهم. ومنه هكا راح نحطهم لكم في دي فيديو هكا اون سي جامي نوريهم لكم. كنت باغي نوريهم لكم هنايا مي ابري جو مسوي دي لا خلي لازم هاد لا فيديو تقعد غير اون فيديو تاع التصديره. دونك فوالا جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم. جيسبر عطيتكم دي زيدي، وكما قلت لكم توت لي زانفورماسيون كاع المعلومات راح تلقاهم تحت في خانه الوصف. منين كريت لي توني تاعي تو كما قلت لكم كاين لي توني اللي كريتهم وكاين انا خيرتهم. داكوغ. وفي لافان البنات نقول لكم ان شاء الله كل بنت نتمنى حاجه في خاطرها ان شاء الله ربي يعطيها لها، سواء خدمه سواء راجل سواء. المهم البنات تكونوا مهنين في راسكم وتكونوا قانعين بالحاجه اللي راكم باغيين ديروها. دونك فوالا البنات تهراو في روحكم على بروشين فيديو ان شاء الله. سلامه.